صبوحة، عندي مفاجأة لإلك. والله من بعد أكثر من 10 سنوات غياب، حبيبة أمها موجودة ببيروت، هويدا موجودة باستوديوهات شاكو ماكو. أهلا بها الطلي، أهلا بها عيني كحلة، أهلا بها الطلي أهلا. شاكو ماكو مع هويدا. حديثك وأحاديثك وسيرتك بين الناس لأنك بنت الصبوحة. أول شيء حمد لله على السلامة. الله يسلمك حبيبي، وأنا بشوف حالي فيها لأمي. قد إيه صار لك بالضبط غيبة عن لبنان هويدا؟ شي 9 سنين. 9 سنين. إيه. عايشة بلوس أنجلوس كاليفورنيا. سعيدة؟ طبعاً لا، هون بلدي وأهلي وأمي أكثر شيء، حدا يعني بيسوى الدنيا أكثر بكثير من اللي ست البنات حبيبتي بخاف من الهوى، لو مس شعرة منك من غير ما نكون سوا. اليوم بكيتي ببكي بدل اليوم سنة، وإن قلت عيني بقول إن شاء الله أنا. يا إخواتي يا إخواتي يا إخواتي بحبها، دي حبيبة أمها. قبل 14 سنة هويدا كنت عم بحضر تلفزيون، شفتك بنفس الأناقة بنفس القوام الممشوق عم بتغني غنية مرحبا يا حبايب. ايه كيف؟ والله ما بعرف إذا بعد بتذكر الكلام. نحاول. مرحبا يا حبايب يا حبايب مرحبا، نورتونا يا حبايب، طفوا نور الكهرباء. في لوس أنجلوس تشتغلي، أو في فترة كنت تعلمي رقص؟ إيه شرقي مع مودرن، لأن أنا بعمل باليه كلاسيك وجاز. أوكي. فحبيت أخلط اثنين مع بعض، شيء جديد، مش شرقي شرقي ومش مودرن مودرن، اثنين. والغناء صوتك كتير حلو صبوحة بعد. إيه شفت؟ لا ما غنيت هونيك. بعدك صوتك حلو؟ صوتك حلو كتير؟ مع أنه صار لي زمان ما غنيت، بس بالحمام. انت ومين عايشه هويدا بامريكا؟ ما حدا، لحالي. ايه وكلابي. كم بس عندي شويه اصحاب مهضومين. كم كلب عندك؟ اثنين. شو هني؟ مين هني؟ واحد امريكان اسكيمو بيشبهوا البامرينيان بس بيض. اوه يا كثير كثير حلوه، اسمها ستار، اثنيناتهم بنات. شو اسمها؟ ستار. ستار نجمه، لانه كنا عايشين بهوليوود. وهي فعلا جمالها فظيع بقى، سميتها ستار. وعندي شيتسو صغيره، هيدي البابي صغيره اسمها لاف. لاف لاف اند ستار. حبي. لايمتى بقيه بلبنان؟ انا عم فكر ارجع على طول. ترجع على طول؟ مرحبا.